آخر التطورات حتى الساعة، حيث أعلنت الداخلية الأوكرانية سقوط أول قتيل وأول جريح من جراء القصف الروسي على كييف. ما بين الأمس واليوم رحلة عبر الزمان والمكان، رحلة ما بين السلام والحرب. أوكرانيا اليوم غير أوكرانيا قبل شهر أو قبل عام. أوكرانيا اليوم تمر بحالة حرب. قبل 7 أشهر زرت أوكرانيا، ذلك البلد الجميل، كسائحة تبحث عن لحظات بل أيام وأوقات سعيدة. تنقلت في مدنها مستمتعة بتفاصيل قراها ومدنها، مدن تأخذك طبيعتها وجوها الساحر إلى عالم آخر، مناطق مثل العاصمة كييف ومدينة لفيف الساحرة. تلك كانت المتعة. أترككم تعيشون تفاصيل رحلتي التي كانت في شهر أغسطس الماضي، لحظة بلحظة إلى أوكرانيا. الغرفة وايد غريبة، دورين، وايد حبيت. هذا الكبت، أتوقع هذا حمام، ما أدري شنو هني في باب. هذا الحمام. تترى. اي أنا فوق. يا صباح الخير، يا صباح دولة جديدة يا جماعة. هاي حصة صباح الخير. هلو. دعوة النفسية مع النظارة. ولا شغل. فرايحين نتريق. أول ما وصلنا لأن اكتشفنا بهذه الدولة عندهم أماكن ريوق جدا حلوة وشبابية وتونس، فيلا نكتشف. وصلنا أول قهوة أو نقدر نقول أول مطعم مع قهوة، فنبي نتريق بما أن قمنا متأخر. بس حلو بهذا المكان إنه عنده all day breakfast، فنقدر ناكل ريوق بالوقت اللي إحنا يناسبنا. فطلبت فلات وايت حبنا، وحصة طلبت لاتيه وناطرين ريوقنا. طبعا هذا الحساب 300 وشي، يعني تقريبا 3 دنانير ونص أو يعني 4 دنانير. يا هلا يا جماعة الخير في أوكرانيا العاصمة كييف. وصلنا عشان نغطي لكم هالدولة. احنا حاليا في واحدة من اشهر السكويرات اللي موجودة، سكويرز اللي موجودين في اوكرانيا او في العاصمة كييف، او الساحات المشهورة فيها، وهي الساحة اللي اسمها سوفييسكا. هذا النطق الاوكراني، داشة يا جماعة جوجل ترانزليت. المهم فيها احد المعالم مشهورة هني، وفيها هني احد المعالم تقريبا حتى لما تصلون للنهاية راح تلقون وايد معالم ذات الطابع الروسي، لان مثل ما تعرفون ان اوكرانيا كانت جزء من الاتحاد السوفيتي سابقا. الخير، أنا واحدة من الأشياء الجميلة جدا اللي أحبها لما أسافر إني أي قهاوي مختصة. فعادي أي 2 3 مرات قاعدة أصرخ، يعني أحس لا ينصدمون بليز، في وايد سيايير. فوايد حبيت القهوة شي مفقوصة، وطلعوا الطاولات شلون تشوق كذي، فيها فن، فيها تشوق وايد حلوة. خلوني الصف الثاني والأشياء اللي موجودة. أتوقع خلصت قهوتنا ريدي. أوكي خلصت قهوتنا. يا سلام. This flat white right؟ هذه حصة طالبة لاتيه، وأنا طالبة فلات وايت، وهذه كيكة بالحليب. شنو مو عاجبك؟ ها يعني حليب ولا شنو طعمها؟ 2 hours later. طقت مربى. احنا الحين بأندر جراوند، يعني تحت الأرض بنفق، بنخطر للصوب الثاني، ولا ننصدم إن كله محلات. اللي شايف فيديوهاتي بكوريا من قبل دايما أصور لكم إن كل نفق عندهم أو كل معبر أو كل مترو أو whatever في كذي، في محلات. أبى صدمنا من كم المهول. خلينا نطلع من هني هسه.
هذا شارع الماركات عندهم، راح احط لكم اسمه الحين. طبعا ما عندهم هني باوكرانيا كل البراندات العالميه المشهوره، عندهم بعض اللكجري براندز بس مو كل شيء. مثل هناك تشوفون في لوي فوتون، في جوتشي، كاهو جوتشي هني. يا جماعة حاليا احنا بقهوة، ثالث قهوة اليوم نروح لها، لا أو ثاني قهوة رحنا مطعم، ما أدري بس إنه اللي لاحظته بالمطاعم والقهاوي مالتهم إن ستايلهم جدا حلو، وتحسون كذي يعني أحياء شبابية، الناس وايد شباب موجودين، فوايد حبيت. يعني أنا قلت أول ما أوصل أوكرانيا أنا ما عندي معلومات، ما بحثت، أبي أعيشها كذي، فقررنا أول يوم نتمشى ونكتشف الأشياء on the spot. شنو يعني on the spot؟ يعني أمشي وأدور قهوة، أمشي وأدور مطعم، يعني شي شوي أنا ريلاكس بهالسفرة، فحبيت يعني so far أحس إنه interesting المدينة، للحين قاعد أكتشفها، بس كأول يوم أحس إنه زيارة خفيفة لطيفة، وقاعد نكتشف ونشوف الشوارع والمدينة والناس. جماعة هبتي الجديدة أجرب ماتشا، جربته مرة واحدة وطلع حلو، فبجربه مرة ثانية. ما أدري لأن في أماكن يسوونه سويت وفي ناس يسوونه مر. حلو not that bad. هذا حلو اللي شربته. المهم أنا وايد جوعانة فطلبت ساندويتش موزاريلا. جايين قهوة بس يعني المزاج اني اكل بالقهوة. جربنا اكثر من قهوة من اللي حطينا لكم اليوم، هذه تعتبر سوفار احلى قهوة. جربت مالت حصة توني طالبة كابتشينو، حبيتها، حسيت انها قهوة صجية. والماتشا عندهم وايد حلو، عندهم اكثر نوع حليب، انه اكثر من نوع حليب. انا طلبت الحليب العادي. يا صباح الخير، يا صباح الجمال. احنا حاليا قاعد نتريق، اوكي، فوصلت كرواسونتنا. طالبه انا الله يسلمكم كذي نفس الساي بس اسمه سموذي بول، وكرواسونه وفلات وايد تحبنا. سلمكم حي. هذا الحي في مني مثلا يصير سوق الأحد كل أحد، عبارة عن أكشاك وكذي، والحي هذا طويل ومبانية حيل حلوة، وفي مطاعم، في قهاوي، في محلات. هذا المعلم الجديد. المهم بس في صعدة يعني وايد راح تصعدون الأمانة. طبعا يا جماعة يم هذه الكنيسة المشهورة الحين بحط لكم اسمها، في مطل وايد حلو تشوفون فيها العاصمة كييف من فوق. ساحة الاستقلال اللي موجودة في كييف عاصمة أوكرانيا. أنا الحين في واحدة من أشهر المحطات اللي موجودة في العاصمة كييف، فيها فكرة إنها تصير أشهر محطة لأن في شيء تتميز فيه. خلوا أوريكم مع بعض. يا جماعة احنا الحين في أطول مترو بالعالم، مو أطول، أعمق. احنا حاليا بأعمق مترو بالعالم. تخيلوا يعني عادي احنا نكون هني 5 دقايق، راح نركب تقريبا 2 سكليتر شيء كذي. أعمق واحد كل العالم، راح أقول لكم قصته الحين. الحين راح نركب الدري الثاني، هو وايد أبوي قاعد أسمع الصدى. يقول لكم مدة النزول بالمصعد هذا 5 دقايق، 5 دقايق عشان توصل تحت. عشان كذي في ناس تركض هني على الجنب عشان بسرعة توصل. يحطون تمثال الحرية بالطول، هم راح يبقى فراغ. الدخول حق المتحف الشخص الواحد ب50.
صعدنا الدور الثاني للمتحف. راح نسافر منطقة جديدة. قطار النوم من أوكرانيا، تحديدا من العاصمة كييف للفيف. وصلنا فندقنا لفيف. حلو، كأنكم بحديقة يعني، أو كنا بلندن. أبا حيل جتني أجواء إن أنا بلندن. طبعا هذا فندقنا، يا سلام، ماخذين أحلى سويت بالمكان، يعني هذا أكبر شيء سويت. هذا أحلى غرفة وفيها بلكونة. خيال خيال، شنو هالجمال، كبتات وايد. الله الله الله. بلكونتنا الجميلة، يمنا حديقة ما شنو، كنا بالهايد بارك. خيال، كنا خريف. هلا أوريكم الحمام وسيع حلو. سلام. يا جماعة لاحظت شيء هني، إنه قاعدة أحس إنه لفيف وايد أوروبية الطابع. راح تقولوا لي شلون؟ إن المباني أحسها وايد أوروبية، يعني أوروبا الغربية أكثر من كونها أوروبا الشرقية. قريت معلومات كثيرة عن الموضوع، ولا هي مرت على حقبات تاريخية مختلفة، وصار في احتلال بولندي، مروا عليها النمساويين كذلك، بعدين الألمان، بعدها تدرون منو؟ اللي هم الاتحاد السوفيتي. ذاتس واي لما تجون هني راح تحسون إن في مباني وايد راح تذكركم بأوروبا الغربية العادية أكثر من العاصمة كييف. يا جماعة كملوا لداخل، راح تلقون كذي خيال، مثل ساحة يكون فيها شي قهوة. يا سلام يا جماعة، فلات وايت حبينا. سترونج كوفي والله، سترونج، I like it. طبعا مصنع خير يا جماعة. حاليا احنا بدار الأوبرا اللي موجودة في لفيف. قصينا تذكرة الشخص الواحد ب100. جولة في دار الأوبرا الأوكرانية، تحديدا لفيف.
يا جماعة حيل تستحق. تونا خلصنا التور، وايد حلوة يعني، مو حد يتكلم وشي تمشون يعني بشكل عشوائي وتشوفون. حسيت انه وايد حلوة، وتدخلون داخل المسرح تشوفون، تقدرون تحجزون عروض يعني وتشوفون لوقات ملوتهم، او مجرد انكم تشوفون المكان وتدفعون ثمن تذكرة المكان. من الأماكن اللي مهم تزورون هني لما تجون لفيف، أوكي، تصعدون فوق عندكم برج. هذا البرج الله يسلمكم تشوفون فيه المدينة، يعني السنتر كله من فوق، فيا تجون أسانسير يا دري. دخول الشخص 50 حق الشخص الواحد، وذا حق أطفال 20. المكان وايد عالي، احنا بنص الدرب حاليا. طلع ماكو أسانسير، هذا الأسانسير يوصلكم الدور الثالث. بعد الدور الثالث اللي هو بالمبنى كامل، عشان توصلون البرج لازم دري طويل. راح تصعدون الدري متنوع. هذا واحد من او ماي جاد، يا قلبي شوفوا. انا بالنسبه لي المكان يستحق. طبعا حصة تقول له قاعدين بفندق احسن. لا ما قلت هذا، لو لعبتها بفيديو جيمز وشايفه المنظر من فوق. حلو. انا احب شي، انا احب الارتفاعات. الله هني جهة ثانية خصور لكم. ما هذيلا مو كيفهم، شكو مسورين المكان. وين واحد يسوي بالقارات الحين؟ الحل حاليا راح اسوي فكرة بولندا، لانها وايد كاميرات وحاطين لي حاجز. شو هذا؟ يا جماعة واحدة من الأشياء المهمة تعرفونها هني في كييف أو لفيف، إن عندهم وايد مطاعم. أنا قاعدة أحس إن من ضمن كل المطاعم اللي رحنا لهم، الريوق أكثر وجبة فازت من كل المطاعم اللي أنا لهم. فايين مطعم اسمه بريكفاست كلاب الحين مكتوب عليه بوب أب يعني مؤقتا، فما أدري إذا بيستمر إذا جيته إن شاء الله، فراح نكتشف مع بعض. طالبين كذا شيء الحين بنجرب نقول لكم. بس انا وايد قاعده احب هذا الكونسبت القهاوي، وقاعده احب الريوق. بس لازم اقول لكم نقطه مهمه، لاحظت شيء. شنو الشيء؟ الله يسلمكم، ان القهاوي المختصه عندهم مو ذاك الزود يعني. ما ادري هو بالبن طريقه تحميصهم، لانه والله يعني رحت يمكن 10 قهاوي، قهوه واحده الوحيده حلوه وحيده، فيعني غريب شويه يعني. مو معقول ان ما عندهم قهوه مختصه طعمها حلو، ديكورها بيرفكت، اكلهم حلو داخل القهوه، بس كطعم للحين ماكو وحده جابت راسي الا قهوه واحده، وهمو اني بقول بيلا واو بموت يعني، فغريب شوي. المهم بس احس هي دوله وايد فنانه بالبريكفاست للامانه، فيفضل انه مو كل يوم تتريقون بالفندق يعني، تجربون برا. وبالغالب ترى الريوق عندهم للظهر يعني، مو فزعه الصبح، عادي يعني تجون الظهر. وفي مطاعم في يعني all day breakfast. يا جماعه قاعدين بقهوه، والله العظيم القهوه مو عاديه، من ديكور، من اتموسفير، الاجواء، كل كورنر بالقهوه خيالي، كل كورنر مو طبيعي. تشوفون الاجواء وياي شلون خيالي المكان، اسر قلبي. اسم القهوه هذا اسم القهوه. فما ادري وايد حبيت، حسيت انه الله من احلى، يا رب طعم القهوه يكون حلو يا رب. هذا الحين التحدي الجاي، بس من احلى القهاوي اللي زرته من اول ما وصلت اوكرانيا. طريقه الطلب انكم تسوون سكان، بعدين كذي راح تختارون الاشياء اللي تبونها، بعدين تدفعون. اصلا احنا ماكو دفع حقنا، الان بالك هاكا تدخل بطاقه هني. يا جماعه اتمنى هالمره فلات وايت تكون حلوه، اتمنى، لان تعبت هني، تعبت. هو الاجواء قهاويهم خيال يفوزون، بس كطعم ما يبغى راس.
بسم الله، يلا نجرب. يلا يا جماعة جاهزين؟ بسم الله. قهوة صجية والله. أخيرا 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 قهوة صجية. احنا الله يسلمكم في كييف بورت. المكان عبارة عن كذي بورت يعني ميناء اوكي، ويطل على النهر مالهم المشهور، وفي مثل ساحة كذي كبيرة شرحة للأمانة، تجون تركبون سكوتر هني، تقعدون مطعم قهوة تصورون، بس شرح المكان جدا شرح. قهوة فيها شطرنج، متحدين بعض، شكلي أنا اللي بفوز. ولسي فلات وايت تحبونه وكاكاو. يا جماعة احنا حاليا بمصنع كاكاو اوكي، اسمه لفيف هاند ميد شوكليت. عبارة عن مطعم وعبارة عن شي مكان مال ايس كريم وقوالب تقدرون تشترون من خلالهم، قوالب شوكليت. ولما تصعدون فوق هني راح تلقون محل كاكاو. يا جماعة لما تصعدون للنهاية فوق هذا المصنع الكاكاو راح تلقون قاعدة خيالية كذي فوق، نفس يعني قهوة على مطعم، فراح نقعد. الحروب والصراعات أمور يصعب تخيلها، صعب جدا تصور آثارها. لقد رأينا وشاهدنا ضررها الكبير، خصوصا في منطقة الشرق الأوسط، كونها عانت ولا تزال تعاني من سنوات دامية من الحروب. وعملية إعادة إعمار بعد الحرب عملية مرهقة وصعبة، وتتطلب مبالغ كبيرة جدا وجهود وصبر كبير. السؤال: هل روسيا ستخرج من أوكرانيا؟ وهل سوف تبقى أوكرانيا دولة مستقلة، أم أن روسيا سوف تضمها مثل شبه جزيرة القرم؟ شاركوني آراءكم تحت هذا الفيديو، ويديم الله السلامة على العالم.